اهلا بيكم حبايب ميدليرن في كل مكان. معاكم الدكتور طارق عبد الحميد مره تانية. الحقيقه يسعدني ان اعلن ان مجموعه الديجيتال ميديكال اسيستنت او المساعدات الطبيه اللي انا عاملها هتبقى متاحه للجميع من الساده الاطباء الاحباء طلبه كليات الطب، متاحة مجانا لهم في ال 24 ساعة القادمة. فهو يقولوا بقى لزمايلهم واللي يعجب بيها يقدر يسجل اسمه. التسجيل بس بالايميل تقريبا والاسم او الايميل، والشخص على طول بيقدر ينرول ويدخل يشترك فيها مجاني. فهي تبقى متاحة في ال 24 ساعة القادمة. فكرة الديجيتال ميديكال اسيستنس هي باختصار شديد جدا حاجات كنت بحلم بيها وانا صغير في كلية الطب او بعد ما اتخرجت ان انا الاقيها في available، اللي هي حاجة سريعة جدا زي اب. هي بتشتغل معاكم كاب بالظبط، معمولة بطريقة بسيستم بحيث انت بتدخل مثلا على الميد اطلس اللي هو ده كلينيكالي بيزد اطلس، عندنا 1720 صفحة بالصور والالوان واكس رايز. ده بتدخل تدوس بس اللي او حضرتك تدوسي مثلا على الهيدك او ابدومينال بين، على طول بتنقلك للصفحه ان شاء الله بقى انستنتلي للصفحه، وتبداوا تتفرجوا على صور الاطلس الجميله وبعض الكومنتس مني لكل سلايد. في عندنا التوب 100 بريسكريبشن دراجز، دول اكتر حاجات بتستخدموها، وكويك نوتس كده سريعه. انا مثلا هستخدم دواء معين، عاوز ابدا اتعلم ومش وافتكر الحاجات الكريتيكال فيه، ممكن يزود الاكشن بتاعه. الحاجات سريعه جدا كده بالستايل بتاعي اللي هو السريع اللي على الجون زي ما بيقولوا. فدي برضو بتبقى مترصصه الحاجات العناوين، ومجرد الواحد يدوس على طول بتاخده على مجموعه السلايدز اللي بتتكلم على الموضوع. في عندنا الكلينيكال دايجنوزس اللي هو انا اسال للعيان في 5 دقائق بحيث اوصل لبريليمينري دايجنوز، ايه النقاط المهمه اللي ابص عليها في خلال 5 minutes، سواء في الكلينيك للفيزيشنز والبراكتيشنرز او في الشورت كيسز للاكزامز. يعني حاجه يعني جميله قوي، يعجبكم جدا. حوالي 600 سلايد، ده مش حاجه قليله. عندي حاجه اكبر منه حجما بتاع 900 سلايد، اللاستريتد ديفرنشال دايجنوز بتاع كل الميديسن. بندخل على الديفرنشال ومش بيحط اسئله، لا بيدينا بقى بالموضوعات. يعني لو انا هتكلم على الهيدك في الاولاني بيقول لي في الكلينيكال دايجنوزس اسال على الهيدك مثلا كذا، ولا الاسئله السريعه اللي التاني بقى في الديفرنشال لا بيناقشها مش من منظور انت تسال ايه الكوزز اوف هيدك، وكل واحد الكلوز اللي تخليني او الكيز اللي تخليني افكر في الدايجنوزس ده. فانا عندي مجموعه المساعدات الطبيه او المساعد الطبي اللي هو الديجيتال ميديكال اسيستنت. في عندي للاطلس موجود افيلابل، والموجود متاح للتوب 100 بريسكريبشن دراجز واللي بيستخدموا في الحياه العمليه. وعندي في الكلينيكال دايجنوزس الاسئله اللي تلم بيها الحاله بسرعه جدا، اعرف انا بس اتجاهاتها فين. وعندي الديفرنشال دايجنوزس بتاع الانترنال ميديسن كلها. رهيب ورائع للبراكتيشنرز، للفيزيشنز، للجنرال براكتيشنرز عامه، للستودنتس. هتتبسطوا منه جدا، وهو متاح مجاني في ال 24 ساعه الجايه. قولوا بقى لزمايلكم في المستشفيات في الميديكال سكولز، شيروها ليهم، ابعتوها الى اخره، لانه بعد كده هتبقى بمبلغ ممكن ما يبقاش قليل. فاللي محتاج يدخل ياخدها دلوقتي، عندكم 24 ساعه. كل المطلوب انه بس الشخص بيحط الايميل بتاعه ويعمل انرولمنت، حاجه اسمها انرولمنت اللي هو ده مجاني متاح، هتبقى في ال 24 ساعه الجايه. الديجيتال ميديكال اسيستنت عشان ندخل عليه، يا اما نكتب www.midlearn.academy او نضغط على اللينك اللي تحت هذا الفيديو مباشرة، هتلاقوها. وفي اول كومنت كمان هحطها، تضغطوا عليه تدخلوا على الصفحة، ومنها تقدروا توصلوا للحاجات اللي قلناها، سواء ميد اطلس او التوب 100 بريسكريبشن دراجز في الحياة العملية، او الكلينيكال دايجنوز، الاسئله اللي اسالها العيان بسرعه، او الحاجات اللي ابص عليها بسرعه، والإلستريتد ديفرنشال دايجنوز. فاهلا بيكم معانا،
ودائما في ميدلر دوت اكاديمي موقعنا الجديد، ولمده 24 ساعه تكون متاحه الديجيتال ميديكال اسيستنت مجاني للناس كلها. وقولوا بس ايه لزمايلكم عشان برضو ايه الخير يعم زي ما بيقولوا، وتبقى برضو خير، لان اي حياه انسان بننقذها بتساعد فيها. فحاولوا تنشروا المعلومه بقدر الامكان، وان شاء الله نعمل حاجات جميله قوي قادمه باذن الله. والى اللقاء قريبا باذن الله. شكرا جزيلا. باي باي.